السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم ان ديسير شباب ا باز دو فلون لا كريم شونتيي. وهذا سي بسكوي مولي. هذا اللي يسكنوا في البلاد يديروا بيمو، يديروا ابوبري ان باكي دومي، واللي يسكنوا هنا يديروا بوتي بور كالكو سوا لا مارك. هذا فوالا تحدى في الروبو. واللي ما عندهاش يعني في لا بروميير كوش سافو دير نديرو دو بواط تاع بوتي بور مولو و اون كويير سوب تاع بور، و لو ريست نلموه بحليب تياد. ها ولا ان فيغ دو لي تياد. بصح نقعد غير نزيد، ما ينقش تولينا كيما العجينه كيما تشيز كيك كيش نديرو له لا بروميير كوش تاعه. صاي ما غاديش نزيد، تبان لي سي بون، يجي ان غو شباب. سي بون ما غاديش نحس تتولي لنا اون بات. افون ما تولي اون بات نحبسو. دروك نقبض ان بلاطو تاع زاج. ها ولا ونديرو فيه خاطرش هذا غادي ندير 3 كوش. لا دوزيام كوش ا باز دو فلون نسقمه ونولي. بعد ما سقمتها ولا غادي ندخله للفريغو او فري يقعد اون دوميير، ونعاود نزيدها لا دوزيام كوش. غادي نخدمها او ميم طون. دروك ان شاء الله نديرو لا دوزيام كوش. اون بيزوا 1 لتر تاع 1 لتر دو لي. في كاسرون نديرو فيها 1 لتر دو لي، ونديرو فيها ان فير. il est pas plein, le verre il est à peu près 80 grammes de sucre, 4 cuillères de cacao, 3 cuillères de cacao et 4 cuillères de maïzena et une cuillère à soupe de beurre. هذه à la fin. وهذا 125 غرام بيبي دو شوكولا ولا شوكولا سي vous avez شوكولا. انا عندي هذا، ما عنديش شوكولاته الحبه. غادي ندير هذا توت فاصون. غادي هذا البان كيكون هكاك نورمالمون نغربله بالكراز برك. نحكم هذاك الكاكاو تاعي باسكو هذه مي فيها المايزينا. الا نديرو كلشي بارد في بارد ونخلطو بالفوي ابخي عاد نديرو فوق النار. درت هذيك 3 كويير دو كاكاو، هما 3 مغارف 3 ملاعق كبار كاكاو هما، ودرت 4 كويير تاع مايزينا هما صاي تاعي. ودرت هذاك 80 غرام دو سكر نقولو. ونقبض الحليب تاعي ندير هكا، ولي بيبي دو شوكولا تاعي. اللي ما عندهش لي بيبي دو شوكولا ينجم يعوضهم بفلون، فلون تاع نورمال، الفلون اللي نديروه مع الحليب يدير 4 كويير سوب. نقبض الحليب تاعي لتر تاع حليب، ونحركو كلشي. هاد المقادير نحركو هاد المقادير ان شاء الله، وعاده ونديروهم فوق النار، نديروهم فودو حتى اللي يتقال لنا باسكو هي المايزينا. كي يتقال لنا خرجوه ونحطوه فوق هذيك لاكوش ونخلوه يبرد واحد التا يبرد كامل. ندخلوه نعاودو ندخلو الفريغو، سي با او كونجيل، جوست او فريغو. نعاودو نخلوه 1 اور باش نزيدو لا 3 كوش. تو سويت. ولا بعد ما تقال الفلون غادي نزيد هذيك لا كويير تاع البيغ. درت هذوك تو لي زانغريديون، ما حوشت ندير وحده ورا وحده، درتهم قدامكم. وهذه لا ديرنيير ايطاب تاع الدوزيام كوش، ونفرغه فوق الفلو تاعي نورمال، ونعاود نخليه يبرد بيان سور. ونوجد لا شونتيي تاعي. لا شونتيي غادي نديرها بلا كريم ليكيد 30% ولا 35%، سي لا ميور. ايا وندير 4 كويير سوب تاع السكر باسكو راه فيه بزاف السكر الشوكولا بزاف. ها ولا دروك نجيب البلاطو تاعي وندخل فيها فوالا. نحكم
جيسي باش ندير اون كوش هوموجين. فوالا بعد ما درت لا شونتيي ونشفت واحد 2 زور خليتها ببخي. غادي ندير لا شونتيي تاعي طابقه تكون مليحه. انا درتها بلا كريم ليكيد، ما عنديش هذيك تاع البلاد. نسقمها غايه. ابخي لا ديكوراسيون انا غادي ندير غير لا بودر تاع الكاكاو كيما التيراميسو. مي تنجموا ترابو لو شوكولا ولا ديروا فيرميسيل ولا كاكاوات ولا امون ايفيلي، يقعد لو شوا تاعكم. انا كنت باغي ندير لا شونتيي نزيد فيها الاروم تاع فريز مي جي اوبلي دوماج. راك نحكم الشوكولا تاعي. هذه انا شوكولا تاع القهوه تاع ولادي. محمد سلم سلم. فوالا هذه النتيجه. اريد ابخي كي نقسمه نوريكم اون فوتو. ان شاء الله يعجبكم الديسير. نتمنى تجربوه ان شاء الله وتردوا لي خبر على بروشين فيديو. السلام عليكم.